3. راك ساهله صراحه، ماشي شي حاجة كبيرة. 3 3 بكم عليا. روبو صاحبي. شوف شوف شوف. لا، 1 2 3. غتسيقوني انا سفيان لا حس واش. بالشمته. قلنا كاملين بكم. هو المختار. ماشي انا، راه شخص بالي تاع يوتيوب اصاحبي. سيداتي سيداتي سادتي، غنلعبوا واحد اللعبة مع بعضياتنا لا 4 الصباح ولا 5. دابا ما ناعسين شي فايقين في الصباح، كتفاهم كاملين بينا، كتفاهم مدوخين بالناس ولا بين واحد اللعبة غنجيبو بها الساعة مع بعضياتنا. نتوما غادي تجيبو بها الساعة، غتضحكوا علينا مزيان. حنا ب4 بينا، غيكونوا 4 ديال البطاقات عندنا application يلا نلعبوا بها. واحد في بي واحد. اول حاجة غتقبلوا علينا، ما كاين لا استوديو لا حتى شي حاجة، صالون عادي، امكانيات بسيطة جدا، ما كاين لا ميكروفونات لا والو، بوب كورن في الصينية. الصالون والاصدقاء الضيوف الكرام، معنا السي معاذ، معنا السي سفيان. استمتعوا معنا بهذه الحلقة واعرة. عبد ربي ياسين ملقب بالتشيكي، حيت كلشي غتبقاو تسمعوه كيعيطوا ليه تشيكي تشيكي. يلاه نقول لكم من دابا ياسين. ما علينا، اللعبة واحد فينا غادي يكون متخفي. شكون اللي غادي يسيرنا هاد اللعبة؟ هي هاد l'application هادي، الا بغيتوها نخليها لكم تحت في ال description. L'application déjà لعبنا فيها، كاينين الاسماء ديالنا هنايا. المهم في وسط اللعبة غادي تفهموا. المهم واحد فينا غادي يكون متخفي، 3 بينا غادي يكونوا في عندنا شي حاجة، شي objet ولا شي خدمة ولا شي حيوان، المهم شي حاجة كيف ما كانت. 3 غادي يكونوا بحال بحال، واحد فينا اللي غادي يكون مبدل. حنا خصنا نعيقوا بداك خونا اللي المتخفي اللي مبدل، خصنا نعيقوا به حيت هو فعيلو كبار، فهمتي؟ عرفتكم حتى لدابا ما فهمتوا والو وغتفهموا في وسط اللعبة. الجولة الاولى غير باش تفهموا بها اللعب كيفاش عامل وكذا. ايوا موراها صافي let's go الدراري، let's go. L'application déjà فيها الاسماء. المسائل ديالك هيدا، غير هادشي ديالك باين انت متخفي قبل ما نلعبوها صاحبي. المجموعة déjà فيها هي من الاولى، المجموعة déjà فيها هي هيثم وسفيان وتشيكي ومعاذ. ابدا نادي كانال. قال لك هيثم اللي غادي يبدا. الرجاء اختيار بطاقة، او ما كاينين 4 بطاقات. غادي نكليكي على البطاقة غادي يطلعوا لي الحاجة اللي خصني نشوفها غير انا بوحدي. الدراري غنضوع عينكم اصاحبي. نعم احنا خصني نشوفها بوحدي. شو داير لك؟ ما كنشوف والو حنايا. صافي تما سفيان انا خا اختار بطاقة، ما كان ما كتبش اسمي. شوف ما تشوفوا فيا ما والو، سكيت ولا نعرف اصح. عرفتي؟ عرفت. وريلو في بطايا ولا سكيتي صافي. سكيت ولكن سمحوا لي انا عاد على فوق راسو. فهمتي؟ تشيكي صعيبة قاصحة قاصحة. معاذ اخير. ممكن انك تورينا الاخوان الكرام شنو جالك، حيت انا نسيت فهمتي، ما ديرش عليه. الا كتشد حنا يمكننا انا ما يباناش والله ما يبانلكمش. يبان عندنا العينين حنا دابا صافي باك. اذا سفيان ما علينا، نزيدو نقربكم اللعبة دابا. عطانا الترتيب، l'application عطاتنا الترتيب. سفيان غيبدا الاولاني، تشيكي، معاذ، هيثم. خصو يعطينا التلميح، هذيك الكلمة اللي جات. ما علينا سفيان، شي تلميح على الكلمة اللي جاتك. اش غنقول لكم؟ مشروب اسرائيلي. صاحبي لمحتي بزاف، كنتي لمحتي غير مشروب بوحدو، علاش ديك اسرائيل؟ هي مشروب وصافي. خيرت كان ماشي مشروب واحد، كاين مجموعة من مشروب. خليها غير مشروب اصاحبي. كنظن انا بان لي هو بحال اللي صافي عطانا نقطة النهاية. ياسين لمح. انا عاد بالي المقاطعة وكليتها قطاع. OK مشروب غازي. المقاطعة مشكلة شنو خليتوني ما نقول انا؟ تقدر تكون انت هو اللي كنقلبوا عليك مالك. يمكن لا هو اللون ديالو برتقالي. برتقالي صافي. اجي نعدلو الجلسة. المحكمة كتجود في 12. نعملو الجلسة. انا معاه والله ما عارف حتى دابا ما عارفش. واحد عندو الصوت، عندو صوت. انا قلت تما ما كنقول لا، حيت باقي حتى دابا ما عرفتش. عندو عارف. انا نعدو التصويت الا كانت الاغلبية. نعدو التصويت. تصويت زينة تصويت 3 بن صافي. 1 2 3. عرفت نقول لكم باش طاير. هاي دابا انا عارف بان جابوا لنا بحال تقريبا بحال جوج كاملين بينا مشروبات غازية، غير ان الماركة مبدله. جاتني فانتا. حنا كوكا كولا. فهمت اللعبة دابا؟ دابا هذا اللعبة دابا تقرب غير اللعبة غدوز. بسم الله على بركة الله. فاز المدنيون، بصحتكم اخوتي. انا جيت تحية المدنيين، تحية الشرطه، تحية المطلوب. الاخ الكونغولي. المطلوب من المتخفي هو انه كي تولي شي متخفي خصو يحاول هو اللي يغلب، ما يعيقش براسو بانه متخفي. والحلاوه في هذا المتخفي هو المتخفي ما كيكونش عارف، يقدر ما يكونش عارف. بحال دابا زربوا عليه، انا كيفاش نعرف بانه هما عندهم كوكا وانا فانتا؟ ما علينا. كان شوية على ما علينا، ندوزو ال partie الثانية. خليو commentaire عجبتكم اللعبة ولا والو، subscribe، j'aime. الدراري قولوا ما عندوش شي حركة صح. دير شي حركه، دير. ما تكونش يعني بحال البوب كورن هذا صح. clique لاسكو subscribe. خوتي الجولة الثانيه، معاد كيبدا الاولاني. معاد كيف موافق اخاي؟ زور معنا هي ان شاء الله، تبارك الله دخلنا معاك. لا لا، صافي صافي صافي، كيزي موافق. هيثم هيثم شنتي هيثم. نقول لكم انتم فيكم النعاس اخوتي، 5 الصباح هذه. شي واحد قدكم لعب. كيش انا الله. عرفتي ديك اللي كنت نقول لك انا صعيب انك توصف شي حاجة وهي اصلا تفهمتيها غدا. سهلة صراحه، ماشي شي حاجة كبيرة. فهمتي؟ سبحان الله العظيم. فهمتيش المشكلة الا اللي ما فهمش يمشي جوجل. فهمتي؟ اللي ما فهمش يمشي جوجل. لا انا فهمت الخابه. يلا نبدا الاولاني انا. ماشي مشكل ساهل. بداتو الشركة ديال مارفل. مارفل. اللي عندهم سبايدر مان، سوبرمان كذا، هذا هو التلميح ديالي مارفل. زين شتي تشيكي. انايا ديك الشركة اللي قال لكم هي مارفل، وانا خد كنمثل في ديك مارفل. تمثل هذا كي عرفتي انا قلنا شي حاجة. زيد زيد زيد، معاد والف وعنده الحق. شي حاجة بالروم، شي حاجة عندها علاقة بالروم. طاووس ديك طال يمكن صافي. شي حاجة عندها علاقة بالسلطة. السلطة. السلطة. واخا اذا نصوتوا ولا عرفتوا شكون ولا نزيدوا؟ صافي لو بغيتي ندوزو تصويت دوز تصويت. واخا لا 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 لا، بديت انا في الهده، ما تنساوش اخوتي انا واحد مشيت في الهده الاولانية، خلينا الثانية هاد الجولة. المهم شكون اللي بغى نصوت؟ انا نصوت. انا خصني نصوت. انا خصني نصوت. خصك تصوت. انا خصني نصوت اخاي. حتى انا خصني نصوت. اذا بلاتي بحق بلاتي فكرني شنو قلتي؟ شنو قلتي؟ الروم. نصوت. صوت. نصوت. 2 3. ثلاثة بكم عليا. روبو صاحبي. روبو، حنا عندنا صاحبي كابتن امريكا. كابتن امريكا. ديك لا ديك كابتن، ديك كابتن نحسب لك شي كابتن، حاجة ديال كابتن امريكا، شخصية زرقاء. شخصية شنو اسمه؟ عرفت والله يا اخي. كوبر مار ولا شي حاجة بحال هكا، شي شخصية في مارفل. حتى هي في مارفل. ما ننساوش الاخوان عقنا بهذا هو المتخفي. المهم فاز المدنيون شفتوا المرة الثانية متخفي كيخسر. انا المرة الاولى عقوبيه ودابا معاد عقوبيه، والمرة الاولى كيصوتوا. الجولة الثالثة انا اخي تعرف البطاقة ديالك. معاد خبى داكشي باش ما نشوفوهكش. عندنا هيثم. كذا هيثم تعرفتي شفتي؟ لا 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 لا، عرفت شنو الدور ديالي، عرفت شنو الدور ديالي. دابا شنو جاك؟ قال له دابا شنو جاك؟ خصني نقول واحد هكا سفيان، شوف شنو جاك. شوف شنو جاك. يقدر يكون جاك بحال بعضهم، يقدر يمشي بحال بعضهم. باقي حتى دابا خوتي ما قتلنا حتى شي واحد عادي هو الاولاني، حيت الا قتلنا شي واحد عادي ماشي متخفي كنكملوا، والمظلوم متخفي هو خصو يربح، يبقى هو وشي مدني، تبقى غير جوج في الاخر والمتخفي يبقى معاهم. شي كي صافي استمتعتي؟ المتخفي كيتعتبر رابح. المهم حنا سالينا دابا. سالينا دابا l'application طلعت لنا بالنوبه بالارقام، شكون الاولي شكون الثاني شكون الثالث. ياسين الاولي، معاد الثاني، وانا الثالث، وسفيان الرابع. انا هو اخر ياسين عطينا خاي شي تلميح. هو جابونا الاولى اخا. يلا شي تلميح. خش المسطول. شنو هي؟ الدهن. الدهن كنستعملوها سيدي حتى في الطياب. مشتقات الحليب. مشتقات الحليب سير اخي سفيان. المهم حاجة كتكون بعض المرات في الالوان. هي مشتقات الحليب كتكون في الالوان كذا. المهم ماشي شغلك، واش كيفاش الالوان شرحت لك كيفاش غنقول لك. صوتوا ولا نزيدو؟ صوتوا طبعا. انا كنقول نصوت. حتى انا نصوت. صوت. سيداتي انساتي سادتي، فليبدا التصويت. 1 2 3. شوف شوف شوف. الوان الوان، شوف الالوان اخي سفيان. انا قلت شنو قلت؟ مشتقات الحليب ولكن فيه الالوان. قولوش غنقولوا السي سفيان. قلت الالوان، مشتقات الحليب ولكن فيه الالوان. سفيان هو متخفي. هو هذا هو. الزبده، الدهن الدهن. انا الزبدة صاحبي، الزبده. عندك عندك ثلاجات. مثلاجات. كنت قادر دير صافي، بارك عليك سفيان. الجولة الرابعه. على بركة الله. معاذ، هذه مرة ثانية ما كتقول معاذ. كاين اخي معاذ. بارك عليك سفيان. شكون انت؟ انك ولد اخيتي. بارك عليك معاذ. nice. بصح. سفيان هاك. بصح. اللي باقي معنا حتى دابا j'aime commentaire اذا باقي ما شي صافي. ما نعرف يقدر هذا الفيديو يطلع اول فيديو عندنا في اليوتيوب بحال دابا الطريقة هذه. المهم ابسط الامكانيات. باقي معاذ الاولي، انا الثاني، سفيان الثالث، وشيكي الرابع. معاذ. عندها علاقة بالتكنولوجيا. خوتي نسيت شنو جاني. لا صافي. تكنولوجيا نعس وما يعمل. العصر الحديث كاملين. انا كنبدا انا. هيثم لا تسكت. العصر الحديث واش اخي شي حاجة جديدة فهمتي. المشاهدة. سفيان شنو قلتي؟ المتعة، كان بدلت المتعة. باقه افلام. باقه افلام. صوتو ولا نزيد؟ صوتو ولا نزيد؟ اللي بغيتو صوتو نصوتو. شنو قلتي يا معاذ؟ هيثم دايما كيرجع المعاد كل انت الزهايمر اخوتي. تكنولوجيا. تكنولوجيا. صوتو ولا نزيد؟ شكون كنقول صوتو؟ شكون اللي كيقول صوتو؟ ياسين. شكون اللي كيقول صوتو العالي؟ شنو قلتي ياسين؟ انا كنقول نزيدو شي partie اخرى. ما بدا كنقول شي نزيدو شي partie اخرى. نزيدو شي partie. سير معاذ الاولى اللي عندي تما. معاذ. معاذ انا مورا. حاجة كنستعملوها يوميا تقريبا. انا قلت مشاهده غادي نزيد متابعين اولا مشتركين. مشتركين. سفيان تينا. سفيان. هاد الحاجة تقدر من خلالها تعرف على بزاف ديال الثقافات. الثقافات. شيكي طبعا غادي قلت كلشي يا صاحبي. واش اللي خليتوني ما نقول اصاحبي، مصيبة صاحبي. واش اللي عطاكم اللي عطاوني انا مثلا ما ما ديال حلاوة ومتخفي يقدر يكون ما حاش راسو بلي متخفي ومعهما كيعطيو داكشي قريب لبعض. يعني صعيب شوية، صعيب تعرف شكون المتخفي. لا صعيب وتعرف شنو عامل. باقي ياسين. طلقنا ياسين اخي شنو عندك؟ انا قلت لكم مقاطع سيريات فيديو. مقاطع فيديو سيريات صافي كلشي تم. خوتي صوتو. صوتو. ها واحد جوج ثلاثة. شكون جوج اللي جوج تيكي وجوج العام. جوج ليل. ما يمكنش. شنو قلتي تينا دابا عاد الاخرى؟ تكنولوجيا. قلتي بلاتي تفكوا معنا خوتي وركزوا معنا الله يرحمكم الوالدين. قلتي التكنولوجيا. شنو قلتي من موراها؟ كنستخدموها في الحياة اليومية ديالنا. اليومية. حاجة كنستخدموها يوميا. قلتي شنو قلتي اخي سفيان؟ انا كنقول هاد الحاجة نقدروا نتعرفوا عليها بالثقافات ديال الناس بزاف فهمتي. تينا شنو قلتي؟ انا قلت لك هاد الحاجة فيها كيتسمى هاد الحاجة عندها علاقة بالمشاهدة، عندها علاقة بالمشتركين. وانا درت تقريبا بحالكم قلت لكم اللي قلت لكم بلاصة نسيت. قلتي لي تفرجت سيريات افلام فيديوز كدا فيها بزاف وقيله كلشي. نعاودو التصويت. نعاودو التصويت. واحد جوج ثلاثة. غتحمقونا. كاينش يا صاحبي تحمقونا. غنزيدو ماشي تصويت، غنزيدو تلميح. ماشي تصويت، نزيدو تلميح. معاذ تلميح الواحد. زيدنا شي تلميح اخي. معاذ تطلب في صناعة محتوى. صناعة محتوى. تكنولوجيا كنستعملوها يوميا. صناعة محتوى. ايوا فهم مزيان. هيثم كنت تعطي اي حاجة غتجبرها فيها. اي حاجة تجبرها فيها. هي منصة من الاخر غتحمقونا. حتى هادي والله الا منصة. حاجة اش غنقول لك، كنحتاجوها في السخانه بزاف. السخانه؟ كنحتاجوها في الخدمة ديالنا حنايا، حيت حنا كنخدموا في domaine l'animation، l'animation touristique، كنخدموا في complexات، piscineات، كذا، كتكون عندها علاقة بالموسيقى وكذا. سمي تاكدنا منه باللي مع هذا الثلاثي هذا بعد تاكد بالطابع وصافي من الاخر. عندنا شي عندكم. تشيكي قلنا شي حاجه. قلت كلشي، ما قلت ما كلشي، انا ما قلت والو، ما قلت كلشي يا صاحبي. زيد هاد الفيديو فين نزلوه؟ هذا نزلوه في اليوتيوب. في اليوتيوب. نصورتو. نصورتو. نصوتو. نصوت. واحد، جوج، ثلاثة. انا بعيد. جوج فيا. شتي هذا قلت لي شاق غلبنا هي، ولكن ما بغاش يعترف. لا، لا، لا. اقوى فيها جوج بينا هذا. وجوج جوج. لا. ماشي عليا، لا، لا. لا عليك، هو عمل عليك. انتوما جوج بكم انا عليا. جوج بينا عليك. موعد، اذا موعد. موعد. او قال دابا عاد قالها. انا بريء كل البراءة، انا بريء اصلا. هو الفائز في الوريط غيط عيط. والله ما ريتو، انا قلت له راه هو باقي كيلعب. من التم يا صاحبي. اول مرة فتستحي. قلنا عرفته، انا قلت لك. ما نسيت وسكيت يعني. المهم انا نعملو بالترتيب. نكملو ياك. سفيان يبدا ولا انا بدا ياسين؟ ياسين يبدا. دابا كاين هو الاخر دابا وايب. هاد المنصة هذه هي كلك تشوف فيها الافلام ديالك، تشوف فيها videos وثائقيا، تقدر تشوف فيها قنوات. هادشي تقالت، ولكن انت لا عاودتي هادشي يا اخي. هادشي واش برك ما نقول قلت. لا عاودتي نفس هو الشعار ديالها باللون الاحمر. المهم في هاد اللحظة اللي حنايا اصلا جالسين فيها استعملناها شوية دابا عاد قبل. سفيان كيحاول انه يراوغ، كيحاول بما انه فهم راسو بلي كيتسمى صوته. نصوتو خلاص، نصوتو. صوتو. ترى واحد، جوج، ثلاثة. غتسيقوني انا سفيان حس بالشمتة، قلنا اللون الاحمر صافي، انا ياسين ماشي في الهدا شوف. يا قايسة راك كاملين بيكم. هو المختار. ماشي انا، راه شخص باري تاع يوتيوب اصاحبي. لا هو يوتيوب. انا كنقول لك انا اش عنده هذا. عندي نتفليكس غمضت عليه. والله المرة الاولية والثانية والثالثة ديما كنشيرني هذا، فهمتي؟ هي تبدا في الهد، والله تبدا في الهد. شنو عندك انت هنا؟ نتفليكس. نتفليكس كيتفرج فيها الفيديو. حتى هو الشعار ديالها فيها وثائقي، فيها كل شيء. تاكد انه انا هو الفعل. انا حمار. عرفتي علاش؟ قال في الاول، اول حاجة قال كنتفرجوا فيها الافلام. افلام. انا اليوتيوب ما كاينش غيقول. شنو قلت لكم انا؟ استخدم ديك المراوغات صافي عرفتهم. مشيتي زدتي في الهبته وقلت لك حنا كنحتاجوها في الايام الحياة اليومية ديالنا ديال السخانه، كنحتاجوها في السخانه. خوتي لاول مرة غيغلب شي متخفي في الجولة الرابعة وبالاخريه. اذا بغيتو شي لعبه واحدة اخرى ولا بغيتو هاد اللعبة هادي نعاودو شي partout قولوها لنا. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.